أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم إجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سكت في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي
وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب. يا مفتح
मुफ़त्तिह अल-अबवाब व या मुसब्बिब अल-असबाब व या मुक़ल्लिब अल-क़लूब वया मुक़ल्लिबल क़लूबि वल अब्सार वया गियासल मुस्तगीसीन वया दलीलल मुतहय्यरीन वया मुफर्रिहल महज़ूनीन आगिस्नी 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 तवक्कलतु अलैका या रब्बी तवक्कलतु अलैका या रब्बी व फव्वदतु इलैका अम्री व फव्वदतु इलैका अम्री या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या फ़त्ताहु या करीम या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या फ़त्ताहु या करीम या बासितु या रज़्ज़ाक़ु या फ़त्ताहु या करीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम।